نانسي عجرم تكشف كواليس مشروعها السينمائي مع عمرو دياب برعاية تركي آل شيخ. احتفلت الفنانة نانسي عجرم بنجاح حفلها الغنائي مساء الثلاثاء ضمن احتفالات رأس السنة والذي أقيم في مدينة دبي، وشاركها الحفل النجم تامر حسني. وحلت نانسي عجرم ضيفة على موقع روتانا وأعربت خلاله عن سعادتها بالحضور الجماهيري الكبير للحفل، وعن كواليس مشاركتها الفنان تامر حسني، وعن مشاريعها الفنية خلال الفترة المقبلة، وعن كواليس مشروعها السينمائي مع النجم عمرو دياب الذي أعلن عنه مؤخرا المستشار تركي آل الشيخ رئيس الهيئة العامة للترفيه بالمملكة العربية السعودية. قالت: إن شاء الله أكيد نحن في الانتظار، الموضوع لسه قيد الدراسة، ومعالي المستشار تركي آل شيخ عنده كتير مشاريع كبيرة وبفكر فيها، وبنحب دايما اندفاعه الأفكار الحلوة الجديدة، بس إن شاء الله قريبا كل اللي اتكلمنا فيه شوية شوية بنقدر نعمله وننفذه وينجح كتير إذا الله أراد. ويذكر أن الفنانة نانسي عجرم تستعد لإحياء حفل غنائي مع المطرب رامي صبري ضمن احتفالات رأس السنة الجديدة 2025 يوم 3 يناير المقبل. ودعت المطربة اللبنانية نانسي عجرم عام 2024 قبل لحظات من إحيائها حفلا غنائيا في ليلة رأس السنة بمدينة دبي رفقة المطرب تامر حسني. نشرت نانسي صور لها عبر حسابها بموقع انستجرام وكتبت: متحمسة للوصول إلى المسرح في العام الجديد معكم جميعا في دبي، أتمنى لكم جميعا 2025 مذهلة مليئة بالسعادة والنجاح، سنة جديدة سعيدة 2025. وتفاعل المتابعين مع الصور وجاءت التعليقات كالتالي: يا ريتها تطل علينا كل ليلة، قلب الأنيقة والجميلة، أجمل ختام وأفضل بداية، الفخامة والأناقة والجمال، متألقة كالعادة.